ماشي. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. يتبقى لنا سفر زكريا النبي. زكريا ابن براخيا ابن عدو كبير عائلة الكهنوت في ذلك الوقت، ويبدو أنه يعني أبو زكريا توفى فجده اللي رباه. وأفكركم أنه ده اللي أشار إليه السيد المسيح. نبتدي من العهد الجديد لما قال لكي يأتي على هذا الجيل، لما كان بيتكلم على 70 ميلادية، أن 70 ميلادية دي مش انتقام لعمايل اليهود في الفترة دي بس. المسيح قالها بفمه الطاهر تبارك اسمه: لكي يأتي على هذا الجيل كل دم زكي سفك من دم هابيل الصديق لدم زكريا ابن براخيا. وده كان في متى 23:35. وطبعا ده بيورينا الجانب الآخر من اليهود. طبعا الجزء بتاع المكابيين كان مكتوب بالنبرة الوطنية، بيبين انتوا بقى لكم ساعة دلوقتي بتسمعوا ان اليهود غلابة وان هم مظلومين وان هم بيتقتلوا وان هم بيستشهدوا وان أنطيوخوس عمل فيهم والإسكندر عمل فيهم، لكن ده ما ينفيش ان هم كانوا ولاد ربنا، لكن كانوا هم من جواهم خطيتهم فظيعة جدا، وفي نفس الوقت كمان عندهم مشاكل ان هم كانوا طول الوقت بيتآمروا على السلطة الحاكمة ولا يتآلفوا او يتكيفوا مع اي مجتمع موجودين فيه، فيفضلوا عاملين المجتمع الصغير المنعزل اللي بيسموه دلوقتي جيتو. كانت فرنسا بتناقش من كام سنة الجيتو بتاع المسلمين، مش قادرين يخشوا في البتاع، وهم طبعا يعني واخدين حاجات كتير جدا من اليهود حتى في التقاليد بتاعتهم وطرق الحفاظ على المجموعة كمجموعة أو كأمة، يعني حتى لو عايشة في حتة تانية يعني. تمام؟ طيب، مفيش حاجات يقينية كتير عن زكريا، لكن الواضح ان هو اتولد في أرض السبي ورجع مع أول فوج. فاكرين زربابل لما رجع الناس أول مجموعة رجعت؟ احنا قلنا سبي بابل ليهوذا اللي هي المملكة الجنوبية، ده رجعوا على 3-4 مرات، صح؟ أول مجموعة رجعت كان معاهم زكريا، وزي ما قلت لكم يتقال عليه ساعات زكريا ابن عدو، لأن عدو هو اللي رباه، لأن براخيا ده مات بدري، تمام، اللي هو أبوه، وعدو كان رأس العائلة كهنوتية وهو اللي ربى حفيده زكريا. راجع منين؟ من السبي بتاع بابل، تمام؟ في آيات كتيرة جدا هنرجع لها برضو، ودي طريقة يعني لطيفة عملناها كتير في الأنبياء الصغار، إن احنا نستعرض مجموعة من الآيات الشهيرة اللي كلنا حافظينها بس مش عارفين إنها بتاعت زكريا. نبوة زكريا بدأت 520 قبل الميلاد. أول فوج رجع من السبي البابلي اللي هو السبي الثاني. السبي الأولاني بدأ كام؟ 722 بتاع أشور، كان لمملكة مين؟ إسرائيل فوق والسامرة، تمام؟ طيب، هذا النبي زكريا ده عاصر زربابل الوالي طبعا، ويهوشع الكاهن العظيم، افتكر اللي هو اسمه يهوشع ابن يهوصداق، وحجي النبي اللي كان رفيقه في حمل الرسالة، لدرجة ان التقليد اليهودي بيقول ان هو دفن بجانبه، يعني زكريا وحجي مدفونين جنب بعض. ايه اللي حصل بعد ما فارس انتصرت على بابل؟ ده بداية ضعف الامبراطورية او المملكة البابلية بتاعت نبوخذ نصر العظيم، وظن الكلام كان قريب من اللي قلناه النهاردة اول ما ابتدينا. فكورش الملك اللي هو تبع مين كورش ده؟ كورش ده ملك فين؟ فارس. فبقت له السطوة والقوة فيقدر يتكلم، فأصدر مرسوم بعودة اليهود اللي عايزين يرجعوا لبلدهم ليهوذا. الكلام ده كان 538 ميلادية، تمام؟ الحقيقة انه اللي رجعوا قلنا المرة اللي فاتت لو تفتكروا عدد قليل قوي اللي ضحوا بحياتهم ومكاسبهم، سابوا بيوت وسابوا فلوس وسابوا تجارة، ومنهم ناس سابوا أولاد، لكن منهم ناس رجعوا بزوجات وثنيات، وده اللي بيقولوا عليها ايه، اللي أنبهم عليه ملاخي. فاكرين لما المسيح اتكلم في سفر ملاخي عن انه انتوا سبتوني واتجوزتوا ناس تانية؟ ممكن ابقى اجيب لكم من ملاخي بعد ما اخلص الشاهد. طبعا
بس اقصد اقول ان ده موجود، وحجه كمان انبهم على برضه حاجات عملوها، يعني ان هم راجعين بزوجات اجنبيات يبنوا بيت ربنا اللي قال لهم ما تتجوزوش من بره اليهوديه. تمام. اللي رجعوا كانوا 50,000 بس، والباقيين كانوا كتير جدا طبعا، لكن كانت حياتهم ومكاسبهم يعني في عينيهم اغلى من ان هم يرجعوا. زي الحق دايما كده لما بيتقال وتبص تلاقي في واحد او اتنين بيشهدوا للحق، وغالبا بيكون مصيرهم في الاخر تعبان متعب يعني، لكن بيبقى في طغمة كبيرة جدا عارفة الحق بس مش عايزة تشهد له عشان ما تخسرش المكاسب الزمنية. والكتاب المقدس نفسه بيقول كده ان المولود اعمى مثلا بتاع الاسبوع اللي فات ابوه وامه قالوا هو كامل السن فاسالوه، احنا عارفين ان ده ابننا ونتولد اعمى، خف ازاي ما لناش دعوه، لانهم خافوا يخرجوا بره المجمع. وفي التقليد اليهودي يقول لك ان الخروج من المجمع ده كان مقدمه لتهمه اكبر ان هم خرجوا من اليهوديه خالص فيرجموهم ويموتوهم. وحتى الكهنه في يوم حد الزعف لما قالوا ان هو خلاص هو ذا العالم كله قد ذهب وراءه، وقالوا ان هو هياتي وياخذ امتنا والهيكل والمصالح، بقى الهيكل ده كان بيطلع فلوس كتير يعني. فما فيش على ما فيش لا رتبه ولا مله ولا كهنوت ولا حد يجبر على ان الشيطان يمتحنه، وممكن احيانا ياخد ناس وتلاقيهم بيشتغلوا ضد الكنيسه، وتلاقيهم ممكن عمم وبيشتغلوا ضد الكنيسه يعني. وده كان في كل زمان يعني، مش جديد يعني. كل همهم معلش يا استاذ إيهاب، يعني كل همهم انهم الرجل ويخرجوا بره الناس، بابا الاعمى ومامته دول، كل همهم انهم يخرجوا المجمع بس ولا بالرجم يعني؟ لا، هو كل همهم ان هم لو قالوا الحقيقه هيقتلوه، فما قالوش. فما قالوش الحقيقه، قالوا اسالوه، وهو كان قوي جدا الحقيقه في اجاباته. ده كان التقليد اليهودي يعني، ده خطوه بس كده الخروج من المجمع اسم التهمه، وبعد كده ايه زي قد جدف، وفي الاخر في ايه صلب او رجم. تمام. اوكي. طيب في الشهر الثاني من سنه 536، احنا كنا واقفين عند 538 اللي المنشور بتاع كورش. في الشهر الثاني من 536 قبل الميلاد بداوا اللي رجعوا يحطوا اساسات ايه؟ صح يا جماعه، هم رجعوا فين؟ يهوذا، رجعوا اورشليم، بدأوا يحطوا اساسات ايه؟ الهيكل كان اتهدم خالص. وحكى لنا استاذ ماجد القصه الرائعه اللي موجوده في مكابيين لما كملوا الهيكل وعايزين، ربنا قال لهم زمان النار دي تفضل والعه ليل نهار وما تدخلوش نار غريبه، وكان في ناس اشعلت نار غريبه في مجامر واتشقت الارض، فاكرين قرح ودسان وابيرام؟ فاكرين؟ فبلعتهم. سوري، دول اللي كانوا معترضين على الكهنوت انه يبقى عند موسى. ايوه انا بقول الاولانيين اللي انا قلتهم كانوا معترضين على موسى وهارون، وقالوا لهم كفاكم الجماعه كلها مقدسه. تمام. فيجيبوا منين النار المقدسه؟ جابوا الشيوخ الكبار قوي اللي كانوا عايشين ايام ما حصل البتاع قبلها ب70 سنه، 70 سنه، وخدوهم على بابل والنار خلاص خلصت والهيكل اتهدم. قالوا لهم لا، ده في شعله من النار دي موجوده في كهف، وراحوا دوروا عليها ولقوها. قصه رائعه الحقيقه في مكابيين، ولقوها بس طبعا كلها طين وميه. فصلى لربنا فالنار اشتعلت فيها من عند ربنا مرة تانية زي أول مرة في الهيكل وقبلها في خيمة الاجتماع، وبدأوا يقدموا ذبائح. طبعا كل الأحلام دي خلصت تاني في 70 ميلادية، الهيكل اتهد ولا بقى فيه نار ولا فيه بتاع. تمام. المرة دي بقى مش 70، المرة دي بقى لنا 2000 سنة. طيب بدأوا يحطوا أساسات الهيكل، طبعا بيواجهوا ممانعة، فقعدوا 15 سنة موقفين البنى. بعد ما حطوا الأساس موقفين بنى الهيكل. وبعدين جه ملك جديد اللي هو داريوس، وده ملك ايه؟ فارسي. ما احنا خلاص بقى احنا دخلنا بابل ضعفت، واللي مسك مين؟ مادي وفارس. تمام. فداريوس ده جه ادى شويه سماح، فالولاة اللي مسؤولين عن المواد اللي بياخدوها ويبنوا بيها الهيكل، فاكرين قصه عزرا لما رجع وجاب معاه خشب وجاب معاه حديد، فبدا حجي وزكريا يحسوا اليهود على العوده مره تانيه من جنوب الفرات،
او من عفوا يعني من بابل يعني، مع زربابل ويهوشع الكاهن. لقوا في جنوب الفرات بقى وهم ماشيين قبل ما يخلصوا العراق ويرجعوا لاورشليم، لقوا والي بيقول لهم انتوا بتعملوا ايه، وايه اللي انتوا شايلينه، وايه اللي انتوا راجعينه. فوروا له المرسوم اللي هو بتاع الملك. الوالي ده كان اسمه تتناي الفارسي، بدأ يقاومهم، لكن الملك رد عليه بإعمال المنشور السابق اللي هو 538 ده لسه ساري، وخليهم يرجعوا، من حقهم يرجعوا. بعد ما رجعوا، سبب ال 15 سنة دول ان هم كسلوا، وقال لك بلا وجع قلب بقى، يعني هو جات على المبنى ده اللي جايب لنا وجع القلب من الناس، خلاص خليه شويه. فلما كسلوا بدأ الشيطان يحط في دماغهم فكرة تانية، انه طب واضح ان ربنا مش عايز ان الهيكل يتبني ما دام بقاله 15 سنة ما بيتبنيش. بصوا الخطورة. فدي بقى دي إرادة ربنا، بينما إرادة ربنا مش كده خالص. إرادة ربنا واضحة، ان انا هذا البيت اسكن فيه الى الابد، وانه اعود ابنيكم مرة تانية وتعودون امة. كل الانبياء اللي احنا اتكلمنا عليهم دول كبار وصغيرين نبواتهم بيتكلموا عن كده. عشان كده تلاقوا حجي وبخهم ان هم اهتموا بمصالحهم الشخصية في حجي 1:4، وما اهتموش ببيت ربنا. والايات بقى بتاعت كيف تزينون بيوتكم وبيتي غير مزين ومهدوم ومش عارف ايه. طيب السفر اللي احنا بنتكلم عنه النهارده اللي هو سفر ايه؟ زكريا، مقسوم جزئين كبار، من 1 ل8 ومن 9 ل14، لدرجة انه بعض المؤرخين تصوروا ان اللي كتب الجزئين غير بعض. ليه بقى؟ اول حاجة الجزء الاولاني ده جزء مطول مكتوب بالنسر، بيركز على المسيا وان مقر اورشليم وانه الهيكل هيتبني مرة تانية بقيادة زربابل. الجزء الثاني بقى اللي هو من 9 ل14 ده مكتوب بالشعر المبسط، وبيركز على يهوذا كلها كمركز للمسيا وعصره القادم اللي هو المسيح. فده اللي لبخ الناس، ده جزء نثر وده جزء شاعر، ده بيتكلم عن حاجة وده بيتكلم عن حاجة، وهو ده اللي الآباء بيقولوا عليه لا ده هو الموضوع انه اتكتب ده في وقت وده في وقت، ربما ما بينهم 40 سنة. يعني الجزء الثاني اتكتب لما زكريا كبر في السن بعد 40 سنة من الجزء الأولاني، لكن هو الكاتب واحد، لكن هدف الجزئين هو اللي مختلف، فده اللي مديكوا الانطباع ده. تمام؟ الجزء الأول بيشجع الشعب على الرجوع وإن هم يبنوا الهيكل. الجزء الثاني هدفه تأكيد بركة ربنا لشعبه، خصوصا في عصر المسيح اللي بنسميه العصر المسياني. وأي مزمور أو سفر بيتكلم عن المسيح نسميه إن هو مزمور مسياني أو سفر، لأنه كله نبوات عن السيد المسيح له المجد. طبعا احنا لما بنقرا النبوات مع بعض شفتوا في المرات اللي فاتت حاجات واضحه جدا يعني حصلت، مسيح تممها بحذافيرها، مش حاجات بالشبه ولا عايمه ولا بعيده. بس احنا دلوقتي عشان احنا في عصر الروح القدس وفاهمين وعصر النعمه، فنقدر نقول ان فعلا تلاقوا اول اعمال الرسل مكتوبه كتير لما حصل كده تذكروا ان المسيح كان قال لهم انه هيحصل كذا كذا. تمام؟ كمان الجزء الثاني بيتنبأ عن اللي هيحصل لشعب الله وعمل الله معاهم بعد بناء الهيكل وعبر العصور، وازاي الامم هتدخل في شعب الله. تمام؟ طيب النبوات بتاعت الجزء الثاني اللي هو من 9 ل 14 في سفر زكريا اتنفذت بالحرف، لدرجة ان المؤرخين الحدثاء قال لك لا دي مش نبوات، دي حد كان عايش وقتها وبيكتب اصله حصل وحصل وحصل، ده تاريخ مش تنبؤ. تخيلوا، شوفوا لدرجة ايه. هنقول كمان شوية ايات هتندهشوا انها متنفذة بالحرف. التقليد اليهودي والتقليد الكنسي المسيحي بيقبلوا ان السفر سفر واحد وان كاتبه هو زكريا النبي. طيب السفر ده من اهم سماته انه بيعتبر سند قوي لكل اللي بيلاقي نفسه في موقف شبه الموقف اللي كانوا فيه اليهود 70 سنة عيشتهم متمررة والبابليين بهدلوهم طحنوهم كده لغاية لما بقى لم تبقى فيهم نسمة حياة، وما بقاش عندهم حاجة من كبريائهم، ما بقاش عندهم حاجة من اعتزازهم، ما بقاش حاجة عندهم من خطاياهم واعتزازهم بأن الهيكل عندهم، فأكيد ربنا مش هيسمح
ان البلد دي تحتل، فاكرين لما كنا بنقول كده؟ فكان اشتياقهم بعد الرجوع للذبايح وللهيكل والحياة اليهودية وعودة الكهنوت، وزكريا احنا قلنا ده من عيلة كهنوتية، فده خلى الجزء ده كله تطمين وكلام عن الإيمان وعن الرجاء وعن العودة بالبركة. مفيش لا تهديد ولا تنكيل ولا بيكلمهم عن خطاياهم لأنه مش وقته. دي نفس متعبة محتاجة اللي يشجعها واللي يديها رجاء وإيمان في ربنا ووعد بالبركة في اللي جاي. ما تلاقوش لا انتهار ولا تعنيف ولا تهديد، لكن وعد بالفرح والمجد والبركة. تمام؟ في أول 6 إصحاحات في زكريا فيهم 9 رؤى شافهم زكريا، بيتكلموا مع رموز تانية في السفر عن عصر المسيح، كهنوت العهد الجديد، دخول الأمم للإيمان، سمات المسيح اللي سماه عبدي الغصن، دلالة على إنه الفرع الأخضر اللي مش بيشيخ أبدا ولا بينشف. لسه امبارح شايف فيديو صغير عن كنيسة في إيطاليا اسمها كنيسة رعاية القديسين، فيها تمثال. انتوا عارفين الكاثوليك بيحبوا يعملوا تماثيل للصليب، ففي تحت رجلين المسيح عاملين حاطين إكليل شوك خشب ناشف حاطينه عند رجلين المسيح. فالفيديو بيقول انه بدأ يطلع ورق ويطلع زهر وكده يعني. تمام؟ ولذلك بقى هتلاقوا الكلام الكتير اللي قايله بقى عن العصر اللي جاي ده، اللي هو عصر البركة والنعمة والعصر المسيحي، هتلاقوا نبوات واضحة جدا عن دخول المسيح أورشليم كملك بعد بكرة في 9/9، بيعه ب30 من الفضة في 11/12، جراحاته من أقربائه وأحبائه 13/6، طعنه ثم النظر إليه مطعونا زكريا 12/10، الراعي المتألم 13/7، فتح ملكوته للكل زكريا 9/10، مجيئه باسم الرب، ان ده مش حاجة منفصلة عن الله اللي انتوا عارفينه اللي هو كان اسمه الآب في العهد القديم، ده هو مبارك الآتي باسم الرب في 2/10، انه مسيح الفقراء في 9/9، وكتير كتير كان اتنبأ عن القيامة في 2/13، وكتير من يا ريت حد يطلع لي 2/13 ديت لان انا ما خدتهاش في الحاجات المشهورة اللي اقولها لكم دلوقتي. طيب ماشي، هنكلم بعض بقى قبل ما تمشي. ما طب هو العلبة عندك صح؟ اوكي، انا خلصت. هقول لكم بس بعض الايات المشهورة اللي موجودة في سفر زكريا واللي هتندهشوا انها اتحققت بشكل يعني بحذافيرها. هتلاقوا مثلا ارجعوا الي يقول رب الجنود فارجع اليكم 1:3، قد رجعت الى اورشليم بالمراحم فبيتي يبنى فيها يقول رب الجنود 1:16، وأنا يقول الرب أكون لها سور نار من حولها ومجدا في وسطها في 2:5، لأنه من يمسكم يمس حدقة عينه 2:8، دي مشهورة أوي صح؟ انظر قد أذهبت عنك اسمك وألبسك ثيابا مزخرفة 3:4، دي تنطبق على الشعب وتنطبق على الكاهن اللي راجع مرة تانية بقى عشان يبتدي يقيم الشعائر بقى ويشوفوا مين كان من سلالات الكهنة. ودي لغاية النهاردة اليهود مهتمين بيها لدرجة انه بيقولوا ان هم عملوا من حوالي 30 سنة مدرسة لللاويين اللي اتأكدوا ان هم من سبط لاوي، يعني رغم كل البهدلة اللي شافوها والشحططة في كل بلاد الارض، لكن عندهم سجل مين اللي من سبط لاوي ومين اللي من هارون، لانهم عندهم امل ان هم هيقلبوا الدنيا ويقوموا الهيكل، فبيجهزوا بقى كتيبة. دي موجودة يعني، هل هم قدروا يحافظوا على السجلات دي مع التشتت في كل لان هم دايما عندهم مركز، يعني اليهود طول الوقت كده، والا ما كانش قامت لهم الامه بتاعه المكابيين. هم دايما عندهم مركز وعندهم اجتماعات سريه وعندهم ورقهم اللي ما حدش بيقدر يجي جنبه، وعندهم الحاجات القديمه وعندهم يعني هم بيقولوا كده، الله اعلم اذا كانت دي فعلا سلسله انساب حقيقيه ولا لا. لاني ها انا ذا آتي بعبدي الغصن 3:8، لا بالقدره ولا بالقوه بل بروحي قال رب الجنود، من أنت أيها الجبل العظيم أمام زربابل تصير سهلا 4:6-7. هتعرفوا موضوع الغصن ده دلوقتي. هذا الرجل الغصن اسمه
ومن مكانه ينبت ويبني هيكل الرب. اتكلم بقى على ايه؟ على كنيسة العهد الجديد. ربما ده ينطبق على زربابل وقتها انه هو هيرجع ويبني هيكل ربنا في القديم، وكمان ينطبق على السيد المسيح اللي بيبني كهنوت رئيس كهنة العهد الجديد. تمام؟ لما صمتم ونحتم فهل صمتم صوما لي أنا؟ ده في 7:5. ابتهجي جدا يا ابنة صهيون، اهتفي يا بنت أورشليم، هوذا ملكك يأتي إليك، هو عادل ومنصور وديع وراكب على حمار وعلى جحش ابن أتان. 9:9. أظن دي نبوة يعني، ما ده بالحرف، ده بالحرف. ارجعوا إلى الحصن يا أسر الرجاء. طبعا ده كلام عام مش بس على اليهود. طب كمان ويتكلم بالسلام للأمم وسلطانه من البحر إلى البحر ومن النهر إلى أقاصي الأرض. يعني كل الأمم اللي كانت موجودة في هذا العالم القديم هتبقى داخلة ضمن شعب الله، وهيبقى فيها تقديمات وهيبقى فيها زي الجزء اللي موجود في سفر ملاخي اللي حطيته الكنيسة في التحليل الثاني اللي بيقولوا أبونا سرا، وموجود في قداس القديس كيرلس، اللي هو لأن اسمك عظيم يا رب وفي كل مكان يقدم بخور وتقدمة مقدسة لاسمك القدوس. كل الأمم دي موجودة برضو من زمان. يعني فاضل كم آية كده. فقلت لهم، بصوا بقى الدهشة وكيف تحقق بالحظفور اللي هو مفرد حذافير. إن حسن في أعينكم فأعطوني أجرتي وإلا فامتنعوا، فوزنوا أجرتي 30 من الفضة. ده في 11-12. طيب ناقصة شوية. طب أقول لكم حاجة أشد بعدها على طول 13. فقال لي الرب ألقها إلى الفخار الثمن الكريم الذي ثمنوني به، فأخذت 30 من الفضة وألقيتها إلى الفخار في بيت الرب. مش هو ده اللي حصل بالظبط لما هو رمى الفلوس في الهيكل وهم قالوا نشتري بيها مقبرة للغرباء كان اسمها حقل الفخاري، ولغاية النهاردة ده موجود. وأنا لما رحت القدس زرت المكان ده. وأفيض على بيت داود وعلى سكان أورشليم روح النعمة والتضرعات فينظرون إلي الذي طعنوه. خدوا بالكم لأن احنا ساعات كتير نقرأ الآية دي إلى الذي طعنوه، ينظرون إلي الذي طعنوه. شوفوا التشكيل بتاعها في العربي والإنجليزي واللي يقدر يرجع لها في لغات تانية. ينظرون إلي الذي طعنوه. قبلها كان بيقول إيه؟ أفيض على بيت داود وعلى سكان أورشليم روح النعمة والتضرعات. مين اللي يقول طعنوني أنا وأنا اللي هفيض روح النعمة والتضرعات؟ اتكلم عن الروح القدس، مفيش إلا المسيح شخصيا. آخر آية هقولها لكم رغم إن في حاجات تانية. فيسأله ما هذه الجروح في يديك؟ فيقول هي التي جرحت بها في بيت أحبائي. 13:6. إنه ما تنسوش إن السيد المسيح حتى قرايبه في مرة قالوا له إيه يا عم، هو في حد عنده الكلام الحلو اللي زيك ده؟ اطلع لأورشليم وخش في وسط العيد. المسيح كان راح العيد ده متأخر، اللي هو العيد بتاع المية ده، بتاع الروح القدس. قعد لغاية منتصف العيد ما طلعش أورشليم، وقالوا له روح. طبعا بيقولوا له روح عشان يموت. فحتى أقربائه وحتى تلاميذه خانوه وتخلوا عنه، وحتى قرايبه في مرة قالوا إن هو مجنون. فهو هي الجروح التي جرحت بها في بيت أحبائي. لإلهنا المجد الدائم من الآن والأبد أمين، أو مجدا للثالوث الأقدس. الأسفار بتاعت الأنبياء الصغار حلوة قوي، وإحنا بنشكر ربنا إن ربنا سمح إنه يحصل الترتيبة دي والتحضيرة دي عشان يبقى معاكم أنتوا أول ناس عندكم معرفة بانقسام المملكة، بمقدمة عن الأنبياء الصغار بشكل عام، عن كل نبي منهم بشكل أو بآخر في التحضير. حاجات فيها تاريخ وجغرافيا وربط بأنبياء وملوك وتأملات، وحاجات فيها تأملات روحية مع تاريخ صغير. وفي الآخر كمان المكابيين اللي هي ختمت الأنبياء الصغار. عشان كده يبقى خلاص متى 1:1 احنا كده جاهزين عارفين مفيش حاجة واقعة مننا. يعني أنا بشكركم جدا على وجودكم وعلى التزامكم، وبعيد تكرار ان احنا محتاجين صلواتكم الفترة اللي جاية. الدكتور ماجد كان بيكلمني قبل ما تيجوا ان هو مشغول جدا، فيعني اتمنى ان احنا نقدر نعمل الكورس ده. في ناس كتير جدا سألت عليه
وما لحقتش المره دي، فاتمنى ان احنا ما نوقعش فتره يعني. ممكن اتعامل مع كده كان اوسع بحيث العقل يعني يستوعب عدد اكبر، يعني مثلا في قاعه مثلثه. انا اقترحت كده الحقيقه، انا اقترحت كده، بس كان يعني ماجد كان وجهه نظره ان احنا نكتفي بمكان لوحده ليه خصوصيه وفاضي في الوقت ده. مش تعرف كل قاعه معمول لها جداول وكده، وتركيز لما يبقى العدد اقل، لو حد عايز يسال كل واحد قاعد قدامه ترابيزته عايز يكتب عايز يسال يعني. وهو كراجل بيدرس في معهد الكتاب المقدس وكده، انا شخصيا البرسبكتيف بتاعي مختلف. انا بروح كنايس بتكلم قدام الافات ساعات، فواخد على كده نبقى في عدد كبير لحقوا يسالوا لحقوا ما لحقوش خلاص، وشغلي بيتصور مثلا وخدمتي بتنزل على النت وكده. بس هو استاذ ماجد عشان كمان الحاجات اللي بيستخدمها، فعشان كده ما بيقدرش ان احنا نصور، لانه ما ينفعش كده بقى، لازم تعمل شير سكرين وتكون مجهز الحاجات اللي هو عاملها بطريقه تانية، ليها شغلانه صعبه يعني. لكن لو صليته ممكن كل حاجه تحصل. ده انا كان نفسي كمان ان احنا نفتحه لخدام بره كنيسه ماري مرقس، مش لازم يعني خدام كنيستنا بس، لان النشاط ده ما فيش زيه في الكنائس التانية، فندي فرصه للناس تستفيد يعني. اوكي، اشكركم.